مرحبا، كيفكم؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اشتقنا لكم كثير ورجعنا لكم اليوم بفيديو جديد و vlog جديد. عم اقدم الفيديو لحالي لانه الاولاد تركتهم بالبيت وانا بالصيدليه. قلت بما اني بالصيدليه ولحالي والجو هيك هادي ورايق ومزبطه حالي فخليني اقدم المقدمة لحالي، مالي شيء. المهم تابعوا الفيديو الاخير وشوفوا اليوم ايش رح يصير معنا. اذا اول مرة بتشوفونا حطونا like واشتركوا بالقناة وبس. هيا بينا خلينا نبلش، let's go. عنا روايح بتشهي، امي بظن عامله فروج، استنوا اشوف الفرن فرجيكم. مثل ما كان ظني فروج يا جماعة، الريحة بتشهي. امي بتكتر له زعتر اخضر بيطلع بشهي. الله الله الله، هدول مخللات عن جارتنا. افرجيكم طبخة. يا الهي يا الهي. يلا چی أنا بيخو؟ سيارة. هذه سيارة ما طلع مش بسكليت بكرة. ماما ماما سيارة. لا سيارة بسكليت. ماما عندها سيارة. ركب بسكليت بكرة ياك دك. لا. سور ياك سور. no سور. شو بدو نيكو؟ تيخو no زاري. ليه؟ no بوكوني. ور ور تك ور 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 ور. وهلا نازلين على قسم الألعاب، نجيب لها بسكليت. سيد مشكلة يا بابا. كري 36 دولار. هزار وتشتري هذا سادي بهاي أنا بهاي. كده اللي خرب. فيه كتير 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 ألعاب حلوة، يعني إيش ما يشتهي الطفل موجودة فيه عن جد. حتى في أغراض زينة لأعياد الميلاد. أبي عم يشوف البسكليتات وأمي عم تشوف الألعاب لأمي. بس ورا جنب جزو. أبوجو خزيمة بوجو؟ ده بوجو. نازوني بوجو. شو يخرب بكرة؟ شو بكرة؟ ها؟ شو يخرب بكرة؟ إيه ما أظن أجي شو جبر بكرة. ماشي. هلا حنشوف ردة فعلها وإذا بتعرف تسوقها ولا لا. تيجي ليه؟ دي تعالى. عندي إذن جي إذن هي ده ماما نابشتو. يا الله. دي بعرفين بقرا. يلا. بيب. أنا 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 أنا. ده خو بقرا. ايوه ده. يلا. تعجبك؟ تعجبك ماسي؟ بس تفسير عجبك؟ هذا بلو بركتي تشيلي؟ هذا بجاوبيني كده؟ كبلو بجاوبيني؟ خارج بيوكي ماما، خارج بيوكي ماما شي. هون كي بيشي ده هون كي ماشي. اوه هوبا اميرو چیه؟ اميرو چیه؟ ماما خارج بيوكي ماما. اوكي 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 دست کن. هوا چیه؟ چیزی دوی معلوم معنی کجو. هوا چیه؟ چه تکریگی؟ شیشه، یک شیشه. واو واو واو، این تعرفين خوشي هيا. اوه گوزلک جي هيا، هاتيك گوزلک خمسة. حاطة كل العدة، نظارات، الموبايل، المي مشان ما تنقطع بالطريق. البنت عم تحسب حسابها. تيابو تعرفين أز أز. ميرو ميرو يا حرام عم يحاول يروح يركب عليها بس ما عم يقدر. شو بسكليتة عيد يا حرام، فقد الامل ببسكليتة برفين الجديدة، راح على البسكليتة القديمة يا حرام. هلا حناخد رأيها. ماما تمام بشكلي. طولي بالك، هلا حناخد رأيها إذا عجبها البسكليت ولا لا. برفين مامي انت بسكليت عجبن؟ تشي بر. پر. رندا. تشي پر. رندا. تناكو ساعة خوش. خوش ماما. ماما سوكي ساتيو. thank you أمي سلامة. هلا حفرجيكم انا كمان ايش اخذت من المول. اخذت شغلات هيك بسيطة، عرفتوا؟ اخذت هاي الكولونيا. هلا بحلب كنت استعملها لونها بنفسجي، عن جد يا جماعة ما في ريحة بتضاهي اللون البنفسجي. الزهري حلوة بس البنفسجي غير. البنفسجي بتحسيه ريحة الشامبو هيك، ريحة هامول essence، هذا بتحسيه هيك ريحة مزيفة. يعني اللي بيستعمل بنفسجي ما بيستعمل زهري. بحلب كان موجود البنفسجي، هون فترت كل عفرين ما في بنفسجي، فاضطريت اخذت لهم الزهري. هو ما بعرف اذا تركي او سوري، والله ما بعرف. استنوا عشان ريحتها كثير حلوة، بس البنفسجية غير مثل ما قلت لكم، ريحتها حلوة. واخذت العاب طبعا، بعدين فتحتهم كلياتهم سبحان الله. اخذت شامبو هوبي، وانا ما بستعمل الهوبي بس اخذته بلكي لعل وعسى جوزي يتحمى فيه. انا بستعمل ال Clear لانه شعري دهني وفيه قشرة كتير، فلهيك انا ما بستعمله. مكتوب لي جميع انواع الشعر، سبحان الله بتحسوه سوق الجمعة. وهذا للشعر الجاف والتالف، الاثنين ما بصيروا معي. اخذت هدول المهم. وهيك يا اصدقائي بكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. اشترينا البسكليتة وبارفين انبسطت، بس عندها مشكلة بسيطة بالسواقة، حتتعلم شوي شوي، بدها وقت. وبس هون بكون خلص الفيديو. وللأمانة المول كتير حلو، صحيح هو صغير كتير بس في كتير عروضات عليه، روحوا شوفوا. وبس بحبكم كتير، استنوني فيديوهات تانية. bye.